بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، صباح الخير، أزول فلاون، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بالصحة وبعافية، سنين دايما ان شاء الله في حياتكم، سلامة راسكم انتم، عائلتكم، وليداتكم، ماليكم وكامل الناس اللي تحبوهم. ان شاء الله يا ربي العقوبة العام الماجي ان شاء الله يلقانا بصحة وبعافية، يلقانا دايما بصحتنا، وهذا ما نطلبوه في دنيتنا غير الصحة. بديت معكم la vidéo تاع اليوم بهذا le petit partage تاع حنة العيد. ان شاء الله ربي يحن علينا كامل ويحن على جميع المؤمنين وجميع واحد يشوف هاد la vidéo. قولوا امين يا رب العالمين. ديما نقول لكم قولوا امين باش نعطيكم هذيك النفحه تاع الطاقة وهذيك تاع الامل، جرعة تاع الامل اللي نعطيها لكم، une petite dose d'espoir في الدنيا هذه تعاوننا باش نزيدو نكملوا للقدام، على خاطر الدنيا هذه راهي صعيبة. واللي يقول لك ديت دروس في الدنيا هذه باطل ودروس تاع الدنيا باطل، يكذب عليك، لانه الدنيا هذه صح تعلمنا فيها دروس وديناهم، ولكن خلصنا باش تعلمناهم. ما خلصناش بالدراهم، ما خلصناش بالمال، ولكن خلصنا من عمرنا، خلصنا من حياتنا، خلصنا كما يقول لك les coups اللي ديناهم في الدنيا، الصفعات اللي ضربونا وزادونا كما يقول لك المحنة تزيدنا صلابة في الحياة. المحنة، شوفوا كل محنة تاخذوها في حياتكم وتتقاسوا بها راهي تزيد تعلمكم. donc jamais نقولوا في دنيتنا تعلمنا باطل ولا الدنيا عطاتنا دروس باطل. كما كي نروحو نتعلموا في l'école ولا نعلموا وليداتنا نخلصوا عليهم باش يقراو ويدوا دروس، هكذا الدنيا نخلصوا من صحتنا ومن عمرنا ومن جهدنا ومن طاقتنا. على هذه نقول لكم دائما شوية تاع جرعة تاع امل باش نزيدوا نكملوا ان شاء الله. ونتقاسم معاكم هنا كما راكم تشوفوا شوية لقطات من صبحة العيد. والله ما يعني شوفوا باش نقول لكم قدرت نصور كلش، والله ما قدرت، كنت تعرفوا يعني الوقت سبحان الله ولا مربي بزاف ولا ما فيهش البركة. J'ai l'impression que ملي راحوا العباد الكبار في الدنيا هذه وملي راحوا حبابنا وعزاز علينا داو معاهم البركة. الانسان اللي يروح يدي معاه البركة تاع الوقت تاع الدنيا هذه كاملة. يعني الوقت سبحان الله ولينا قد ما ننظموا روحنا قد ما نجرو والله ما يكفي. زمان كنا نقولوا نوضوا بكري باش نخدموا شغلاتنا بكري، درك نوضي بكري ولا ما تنوضيش بكري، يعني اللي ما ينوضش بكري راهي باينة عليه كيفاش حتخلص. من اللي ينوض بكري قد ما يكون شاطر ما يكفيهش الحال. لحقنا في وقت صعيب وين ولا الواحد ما عندوش الوقت حتى يرفد التليفون ويغافر على اهله، يعني على حبابة، نقولوا على حبابة parce que اهلنا بالسيف علينا ومحتم علينا. يعني واش نقول لكم، ما نلوموش بعضانا برك، هذا ما كان، بصح نطلبوا ربي يعطينا ان شاء الله شوية تاع خير وامل في الدنيا هذه باش نقدروا نكملوا، على خاطر الدنيا بلا خير ماهيش دنيا. نبيضوا قلوبنا وان شاء الله نقدروا نواصلوا ونكملوا، ان شاء الله ربي يعطينا العقل ويثبت علينا العقل. كما راكم تشوفوا هنا راني مع صبحة العيد، بوزلوف راني سبقت فيه هو الاول بعد ما تشوطيته، حطيته يغلي غلا غليه مليحة، من بعد désossيتو. Bon bien sûr تعرفوا طريقتي كيفاش نوجدو. غليته في la cocotte-minute، درت له سنينات تاع الثوم، الملح، فلفل الكحل، وخليته غلا مليح حتى يعني يقدر يتنصل من العظم تاعو، باش من بعد نصلو من العظم تاعو ونخبيه. ما طيبتوش هذاك النهار. الناس اللي تبعوا الحمية اللي رانا فيها، النظام الغذائي تاع الكيتو، يعني ما نقولوش كيتو، نقدروا نقولوا نظام غذائي. لازم تعرفوا باللي اللحم راهو معنا 100%، يعني بالبقري، بالغنمي، بالشحوم، كيما نقولوا بالبوزلوف، بالدواره، كلش واش كاين في الاضحية تاعكم راهو داخل في النظام الغذائي تاعنا، على شرط، et je souligne كلمة على شرط، يعني نأكد على كلمة الشرط. وشنو هو الشرط باش يكون أكل اللحوم بها بالشحوم تكون صحية؟ على شرط أنه ما نمزجوهاش مع النشويات والكربوهيدرات. معناها كي تاكلوا اللحم تاكلوه بيه بالشحم تاعو، ما تروحوش تاكلوه مع بطاطا مقلية ولا مع خبز ولا اي نوع من انواع المخبوزات، à part الخبز الصحي الوحيد اللي نقدمه لكم في قناتي، اللي يكون مخدوم bien sûr بالجلجلان ولا ببودره اللوز ولا بودره الجلجلان ولا يعني ب noix de coco. Voilà، هادو هما هذا هو الخبز الصحي الوحيد اللي نقدروا ناكلوه به، هو ولا الكسرة الكيتونيه. Sinon باش تاكلوا اللحم لازم تاكلوه صحي، يعني ما تمزجوش مع النشويات ولا الكربوهيدرات، وبعدو على السكريات، هذه ديما نقول لكم عليها. يا اخي هكذا متفاهمين. Sinon ماشي اللحم وشحم تاع اللحم اللي يدير لنا الكوليسترول، هادو كلها معتقدات خاطئه. وعلى كل حال حنا زمان كنا ناكلوهم خاطئ، يعني بصفة خاطئه. انا je parle de moi-même، نبدا في نفسي ونعترف نقدم الاخطاء اللي كنت نديرها باش حتى نتوما يعني تفهموها معايا. مثلا كما راكم تشوفوا هنا الدواره، هاني هنا وجدتها، غليت الغرنوق، نقيت كل شيء، غليتهم غليه خفيفة وقطعتهم وخليت une tranche تاع الكرشه باش من بعد ان شاء الله ندير بهم العصبان وندير دواره. Mais خبيت كل شيء يعني كيما راهو وجدته وخبيته في congélateur. ما حبيتش ندير كلش في نهار واحد. علاش؟ لانه مانيش نقدر ناكل اكثر من مرة في النهار، donc وجبة واحدة تكفيني. Après 4 mois quand même اللي سقساوني قالوا لي الوزن اللي لحقتي له فيك ايه شحال مده؟ في 4 شهور. انا غلقت 4 شهور. Donc تلحقوا وين تاكلوا خطره في النهار تشبعوا شبع لا مثيل له، الحمد لله يا ربي. وهكذا تقعدوا تحرقوا والجسم تاعكم يقعد ديما مرتاح، البنكريا تاعكم مرتاح، les reins تاعكم مرتاحين، l'estomac تاعكم مرتاحه، المصارن تاعكم مرتاحين، يعني الجهاز الهضمي تاعكم كامل يكون مرتاح. هكذا باش نضمنوا صحة جيدة لنا. و bien sûr toujours نقول ونعاود، كلوا على حسب la faim تاعكم، على حسب الجوع تاعكم. كي تحسوا روحكم جيعانين كلوا. ولكن اذا طبقتوا هذا النظام الغذائي يعني بطريقة سليمه، والله غير تصدقوني تاكلوا خطره في النهار وتكفيكم وتشبعوا الحمد لله. هنا بعد ما كملت، راكو تعرفوا التزرزيقه والتحرحيره تاع الدواره وبوزلف، bien sûr l'eau de javel، ال liquide vaisselle وال déboucheur اللي ما يخطيونيش نهار العيد. انا هذا هو اللي سلكني، le déboucheur تاع stick داغيبل. هاوليك شوفوا، هذا il est vraiment excellent، كنت قدمته لكم من قبل، mais هذا يسلك لكم المجاري اعزكم الله، vraiment 100%. تحطوا منه وحاولوا ما تقيسوش بيدكم، وغلوا الماء ورموا عليه الماء، سميو bien sûr وجبدوا روحكم اللور، parce que كي تكون يعني كي يكون شوفوا الانبوب تاعكم معمر لداخل راهو يتقرع كيما نقولوا حنا، راهو يفيض، donc راح يغلي غليه قويه. جبدوا روحكم للور وشوفوا بعينكم كيفاش يتسرحوا لكم المجاري تاعكم. هادو partout وين كاين جيريات، وين كاين لافابو، هادو partout ديروا هاد les déboucheurs تاع stick داريبال، il est juste excellent، يعني vraiment هايل. راه يتباع في الاسواق bien sûr، في المحلات، وانا ما يخطينيش قلت لكم، surtout كي يكون هكذا ليدام، des fois نشوف الماء ماهوش يمشي لي مليح ولا، هذا هو اللي سلكني. نروح نجبد الباطه نفرغ الماء يغلي وانا فريتها حتى يعني les tuyaux داخل يولوا يشعلوا الشعل. Bien sûr بعد ما نقينا الدواره وبوزلف tout ça، نرغنو ونرغونو ونعاودو ب l'eau de javel. لازم انا يعني انا l'eau de javel ما يخطينيش، surtout في العيد، راكو شفتو الدبان داير حاله، donc غير l'eau de javel اللي يسلكنا هو و liquide vaisselle. نقيت الحوض تاعي bien comme il faut، الماعنات اللي تغسلوا بالماء سخون هاني غسلتهم ونحيتهم بالطريق، و sinon اللي يدخلوا في la machine راني حطيتهم في la machine هكذا باش نقص عليا التعب. جميع وحده عندها lave-vaisselle نقولها profitez le maximum فيها، ما تستحفظيش عليها وتهردي صحتك، راهو ما يعرف قيمتها غير اللي توخد فيها، غير اللي توخد في صحته. في الاخير كما راكم تشوفوا بعد ما كملت كل شيء وكملنا الفطور وكل شيء، هنا عطيتها بتسيقه شابه الكوزينه، parce que لو كان سيقت من قبل راكم شفتوا مع هذوك les grillages وكل شيء تعاود هذاك الدخان كامل يهبط على الكوزينة وتولي الدنيا مسبكه. Donc عطيتها بتسيقه شابه الكوزينتي ونشفتها، وهكذا درت فيها اتاي بالنعناع bien sûr مر. اللي يقولوا لي واش راكي ديري له، ندير له حتى حاجه. شوفوا تعلموا تشربوا les tisanes تاعكم، le thé تاعكم، يشربوهم مرين. شوفوا السمانه 10 ايام تولفوهم، صدقوني خير ما تستعملوا كامل المواد الاخرى. يعني انا سكر ستيفيا نستعملو هو ولا l'érythritol نستعملو فقط في الحلويات، يعني كي نحب نخدم les gâteaux. خليت كوزينتي تبرق الله الله، وحكايتي مع la terrasse ما نحكيكمش يا البنات. راني في 3 ايام وانا نسيقها من تعاود تهبط هذيك الشتا تاع التراب. شوفوا هنا كنت هذاك وين سيقتها، شوفوا لي كي عاودت صبت هذيك الشتا تاع التراب، يعني راهي في حاله. خليتها، قلت كل يوم نحلف نقول ما نسيقهاش، نخلي حتى تحبس الشتاء ومن بعد ما نقدرش. هذاك التراب دار فينا حاله، مانيش عارفه اذا نتوما كيما حنا ولا. خليو لي في التعليقات وحكيو لي المعاناة تاعكم مع الشتاء تاع التراب تاع هاد الايام واش دارت فينا. وكما نقول لك الحمد لله على كل حال. هنا وجدت la salade، bien sûr حنتقسم معكم la sauce vinaigrette الكيتونيه اللي تقدروا تشربوها، قلت لكم تشربوها، تاكلوا بها les salades تاعكم، بنينه بزاف. شوفوا، في un récipient درت 3 مغارف bien bombées تاع la moutarde. خيروا une bonne moutarde. شوفوا، كاينين des moutardes قاصحين ما تقدروش تاكلوا بهم، mais كاين des moutardes بنان. درت 3 مغارف كبار، ودرت مغرفه ونص تاع الملح، ودرت شوية تاع تابل جبن، l'épice fromage، اذا عندكم ديروها، اذا ما عندكمش معليش. ودرت شوية فلفل كحل، ودرت زوج سنينات تاع الثوم. وهنا راني حنزيد كاس complet تاع الخل. même الخل لازم تخيروا خل بنين. يعني شوفوا، والله غير la moutarde، الخل، هادو كامل بنه تاعهم راهي. انا des fois ما نلقاش la moutarde تاعي ولا الخل تاعي la même marque، نبدل، ولا غير يفيقوا لي في الدار، يقولوا لي ما جاتناش كيما موالفه. donc في la sauce mayonnaise ولا في la sauce vinaigrette تجي هايلة. donc نميكسي هكذا كيما راكم تشوفوا كل شيء. من بعد نزيد عليها زيت الزيتون. انا هنا حندير 3 كيسان بنفس الكاس اللي كيلت به الخل، ندير 3 كيسان تاع زيت الزيتون، d'accord؟ donc باش نقولوا صلصه صحية 100% لازم تكون بزيت الزيتون. الزيوت المهدرجه ممنوعة منعا باتا في داري، خلاص راهي 4 شهور يعني مانيش نطيب بها. نطيب بالشحوم ونطيب بالدهون الحيوانية والزبده الحيوانية والزيوت النباتية الصحية كيما زيت الزيتون، زيت السمسم، زيت البندق، زيت الخروع، زيت اللوز، زيت الجنجلان، يعني كاين زيت جوز الهند، هادو كامل زيوت نباتيه صحيه. donc زدت هنايا 3 كيسان تاع الزيت، وزدت عليهم كاس، نفس الكاس تاع ماء بارد bien sûr. نتحصلوا على une sauce vinaigrette ما شاء الله، vraiment البنه تاعها incroyable، وما تسحقوش même pas تزيدوا la mayonnaise في la salade تاعكم. هاد la sauce vinaigrette جربوها والله يرحم الوالدين تاعكم. اكتبوا لي التعليقات تاعكم بعد ما تجربوها وتاكلوا بها les salades تاعكم. صدقوني، كي تكون une bonne sauce vinaigrette راح تاكلوا des bonnes quantités de salade. و la salade هي عبارة على les fibres، يعني الالياف. وقبل ما ناكلوا اللحوم، قبل ما ناكلوا اي حاجة البروتينات، لازم نسبقوا ناكلوا الالياف، les fibres، d'accord؟ donc انا نبدا الصحن تاعي ب une bonne part de salade. c'est pour ça اللي نحب ندير une bonne sauce vinaigrette باش ناكل une bonne part de salade، يعني قسط مليح تاع الالياف. هكا une salade variée، فيها الخيار، فيها البصل، فيها البيض مغلي، فيها طوماطيش، فيها يعني الفلفل كيما راكم تشوفوا فيه خضر. تاكلوا شلاضه بنينه، ومن بعد كلوا واش حبيتو. كي تعمروا كرشكم تسبقوا تحطوا لها الالياف ولا les fibres. ولنا للحديث بقية ان شاء الله. هنا نتقاسم معكم صبحة العيد. كنت صباح كي نضت سبقت في الكسره. الناس اللي يقولوا لي يعني راكي حارمه اهلك، بناتك، ولادك، بناتك، انا عندي غير البنات الحمد لله يا ربي، راكي حارمتهم من الكسره. لا لا، ماني حارمه حتى واحد. ندير كسره ونديرها بزيت الزيتون ونطيبها لبناتي. واش نقول لكم، هما دوك راهم صغار، ما نحرمهمش، راهم عندهم يعني الحركه، الطاقه، يتحركوا، يمشيو. donc كي ياكلوا الكسرة هما déjà اصلا ما عندهم حاجة يعني بزاف الكسره، مش كيما انا كنت يعني مضروبة عليها. هما بناتي كي ياكلوا un morceau، une portion تاع الكسرة الصباح مع لاتاي تاعهم، parce que ما مشي يشربوا ليه الحليب. وحتى انا ما وليتش نقول لهم شربوا الحليب، لانه هضرنا على الحليب وهضرنا على les hormones اللي فيه وهضرنا على تاثيره على البنات، كيفاش يزيدوا في الوزن تاعهم وكيفاش. الحمد لله، يعني انا بناتي ما عندهمش كامل وزن زائد الحمد لله يا ربي، وعندهم يعني كما يقولوا قناعه، راهم يتعلموا مع ماماهم وراني نفهمهم كل شيء. donc حتى الكسرة راني نديرها ياكل الزوج تاعي، يحب منها. قالوا لي حرمتي زوجك، حرمتي. لا لا، ما حرمت حتى واحد. نطيبها لهم بالقلب كما يقول لك الصافي وبالفرح والسرور وخلاص، كما يقول لك برد قلبي. واحد الوقت كنت نسوفري، كنت نطيبها نسوفري، نقول كيفاش ما ندوقش ولو منها شويه. دركا نطيبها بالفرح والسرور وما نتشهاها ما حتى حاجه. على بالكم 4 شهور تعودوا الجسم تاعكم على انه يولي يعني ما يميلش الجلوتين، يفهم شحال كان الجلوتين يعني مأثر عليه وكان موخدنا في صحتنا. donc وليت نطيبها ونمدها ونوكلها لهم ونحطها قدامهم. انا نهار نتشهى ندير كسره كيتونيه، ويعني ما نديرهاش بزاف. وكي نشوف روحي يعني ما تشهيتش ما كان حتى مشكل، مانيش ندور بها ونحطها لهم ياكلوها بالصحة وبالعافيه عليهم. وهما حتى هما تعلموا معايا كيفاش ياكلوها، يعني ياكلوا les rations اللي ياكلوهم، يعني ياكلوا بكميات معقولة باش هكذا ما تاثرش عليهم. وجبة خفيفة للصباح نحطها الصباح، enfin ماشي الصباح، le premier petit déjeuner تاعي bien sûr زيت الزيتون البكر اللي ما يخطينيش، trois stars 3 نجوم اللي كنت هضرتكم عليه. وبالمناسبة نعاود نهني كامل الناس اللي داو منه، قالوا لي vraiment excellente هاد l'huile، هايلة بنينه ريحتها شابه. انا نقول لكم بالصحة عليكم، ونقول لكم merci pour la confiance اللي درتوها فيا، اكبر هديه toujours تمدوها لي. وزيدوا خلونا تعليقات هنا باش يزيدوا يقراوكم خاوتكم وخواتاتكم اللي مازال ما داوش منها. donc في مقلة حطيت هكذا، يعني كي تتلف لكم كامل واش تاكلوا premier petit déjeuner تاعكم، عندكم شوية تاع زيت الزيتون، عندكم شوية تاع الزبدة الحيوانية du beurre animal. يقولوا لي وشنو الزبدة الحيوانية؟ هي الزبدة تاع البقرة اللي مكتوب فيها 100% طبيعي، معناها ماشي ما فيهاش زيوت مهدرجه، ما فيهاش دهون مهدرجه. حطيت شوية تاع الفلفل، نص حبه طرشي ونص حبه طوماطيش، حطيتهم تقلاو مليح في ديك الزيت زيتون. وهنا كانت عندي حبيبه تاع باذنجان قطعتها des rondelles، حطيتها directement تشرب هذيك البنه تاع زيت الزيتون والتقليه تاع الفلفل والطوماطيش. صدقوني ملح وفلفل كحل هذا ما كان، صدقوني رايحة تشرب هذه البنه ما شاء الله. اكو تعرفوا زيت الباذنجان عفوا، يشرب الزيت، ولكن هنا هذه زيوت طبيعية donc ما نخافوش منه. كان درنا زيت مهدرج، يعني l'huile de table اللي كنا نستعملوه من زمان، ماشي مليح كي يشرب الزيت لانه كامل راح يدخل في الجسم تاعنا. لكن كي يكون هكا زيوت صحية بالعكس في النظام تاعنا ماذا بينا ندخلوا زيوت صحية باش تكون نعودوا الجسم تاعنا كما قلت لكم تكون دائما هي مصدر الطاقة، يعني la source d'énergie تاع le corps تاعنا، و effectivement تقعدوا toujours عندكم طاقة وحيوية ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. donc زدت عليهم شوية تاع مشروم ولا des champignons frais، ولا غير يا ربي زوج حبيبات، انا ما نكثرش باش يعني ما تبقاليش. ندير قيس une assiette، هذا ما كان قيسي يعني قيس ما ناكل. Des fois كنت تعرفوا كاين يحب يدوق معاك، mais sinon نديرو des petites rations، نديرو غير بشوية باش نستبنوا الماكلة وناكلو قسم ما نقدروا ما نخسروش. في الاخير بعد ما تقلى هذاك الشامبينيون، ديك الحبيبة ولا زوج تاع الشامبينيون، نكسر عليها ولاد الدجاج البيض كيما راكم تشوفوا هكذاك، نفقسهم ونهبطهم عليهم شوية تاع الملح، de préférence ملح الهيمالايا، sinon الملح الخشن ما كان حتى مشكل. وزيدوا bien sûr شوية تاع دهون صحية، درت هنا des tranches fines تاع موتزاريلا، fromage mozzarella، ديروا شيدار، ديروا غودا، ديروا gruyère اللي عندكم، ديروا غير des petites portions. اللي قالوا لي هاد الشيء غالي، انا نقول لكم ديروا غير بشوية ما تكتروش، يعني حتى الاجبان الطبيعية هذه يعني لازم تكون بقدر مسموح، يعني ما لازمش تكتروا كل حاجة، ما تكتروش منها. المهم هي دهون صحية. الاجبان حقيقة هي مخدومة من الحليب، ولكن هو مستخلص الزبدة من الحليب، يعني نحينا منه هذاك اللاكتوز اللي ماشي مليح لينا، وخلينا يعني هذاك الجبن c'est du fromage pressé، جبن مضغوط، يعني الخلاصة تاع الدهون الصحية اللي عطاه لنا حليب البقر. هكا باش تفهموا مليح بالنسبة للناس اللي يقولوا لي واش الفرق بينه وبين الاجبان الاخرى. Les fromages à tartiner ممنوعة لانها فيها نشا، فيها كمية كبيرة تاع الحليب واللاكتوز، donc ما راهيش مسموحة وماهيش حتخلينا الجسم تاعنا يعني يحرق الدهون الغير محبوبه المخزنه. D'accord. Donc كان هذا le petit déjeuner تاعي اللي خديته بعد 18 ساعة صيام. Oui، 18 ساعة صيام نشرب هذه القهوة الكيتونيه اللي هي قهوة بالكريمه الطازجه، اللي قالوا لي la marque والله ما كاينه هذيك la marque تاع crème fraîche اللي وريتها لكم. دوك راني ندير اي crème fraîche تتباع نديرها مع شوية تاع فراوله وصلاة النبي. وكما راكم تشوفوا خير الكلام الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. قهوتنا الكريميه هاي لك، حطيتها مع هذيك الحلوة العزيزة الكيتونيه اللي كنت حطيتها لكم، حلوة العيد ما بخلتكمش، كانت بجوز الهند واللي عندها شوية حفنة تاع اللوز وشوية تاع سكر ستيفيا اللي قالوا لي راه غالي، خي درنا زوج مغارف برك، هذا ما كان. اشريو بالميزان، ما تستخسروا حتى حاجة في صحتكم. المهم انكم كي تاكلوا الحاجة تبقاو فرحانين وما كاش تانيب الضمير، تقعدوا ديما فرحانين لانكم تاكلوا، تستبنوا، تشبعوا، هدبتوا الجسم تاعكم، والاهم من كل هذا تطلعوا فوق الميزان واحد الفرحة يا سلام. المهم كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بصحة وبسلامه. حافظوا على صحتكم واسترجعوا صحتكم مهما حسيتوا انه فاتكم الوقت، ابدا ما يفوتكمش الوقت. لو نعرفوا مازلنا في حياتنا نهار واحد، لازمنا في هذاك النهار نصلحوا اخطائنا ونحاولوا نخدموا عقلنا وما نخلوش كرشنا تغلبنا، لانه صحتنا وجسمنا وابداننا كامل راهم امانه عندنا. نتمنى كلامي هذا يفهموه اصحاب العقول الواعية. وكما قلت لكم في بداية الفيديو، الدنيا هذه راهي حياة معمره بالدروس، وهاد الدروس ندوها ونخلصوها باش نتعلموها ونخلصوها من صحتنا. وفي الدنيا هذه ما تزيدنا المحن في هذه الدنيا الا صلابة ورزانه وقوه وعزيمة. معناها الضربة jamais طيحكم، الضربة لازم تنوضوا، تنفضوا روحكم وتعاودوا تنوضوا، وتنوضوا بقوة اكثر من القوة اللي كانت عندكم قبل ما تطيحوا. d'accord، ان شاء الله كلامي تكونوا فهمتوه ويكون لحقكم اصحاب العقول الراقية اللي نحبهم دايما يكونوا معايا. تهلاو في روحتكم وفي صحيحتكم، وما تخافوش ابدا الزيوت ولا الدهون الصحية، قلناها ونعاودوا، على شرط ناكلوها بطريقة صحيحه. نحيو السكريات من حياتكم، نحيو الكربوهيدرات ونحيو النشويات، وعيشوا حياتكم. ونقول لكم تهلاو في روحتكم. سلام.